والله لو حاولت ومعك رويبضات النصارى والبشر والمواشي والبقر أن تنال من سماء شريعة محمد صلى الله عليه وسلم ما أفلحت أبدا. قل ما تشاء يا ابن الخبيثة إنني عن شتم أولاد الزنا مشغول. سأترك نعت الناس إلا نعوته وإلا فأم الشعر مني مطلقة. إنه رضاب يصدع بمر الحق عابد الدرهم والدينار قائلا دنوت وتعست وانتكست. إنها بلغة وليست مقرا لبني الطين فاتعظ يا حمار واملأ فؤادك رحمة لذوي الأسى لا يرحم الرحمن من لا يرحمه. إنه رضاب سام حنظل صاب على كل أهوج أعوج أفحج زبالة بزالة غسالة بوالة حثالة حفالة أشر ببطنته يرامح من دنا ضخم المقذ شديد شغب الشاغب وإذا تمرغ عد ألفا كاملا يدع المراغة مثل أمس الذاهب. أشر عباد الله من كل ساقط يزدري الطهر وفي أكنافه وسخ العرض وآلات التهم من رعاع أقزام يدنسون كلام الملك العلام ويتطاولون على قدر علم الأعلام وسيد الأنام عليه الصلاة والسلام ويتهادون أوسمة الخزي والعار والفروسية في الوقاحة والدعارة ليعيدوا لمعالي ثعلب الحي اعتباره كي يجيد الغوص في ماء المجاري بمهارة. اخسأ خزيت خزاية لا تنفد أعلي تبرق يا زنيم وترعد وتقول زورا يا لقيط وتكذب. أتريد أن تضع الحبيب محمدا عن قدره فاخسأ فذلك يصعب. أحقير شأن واضع من قدر من وصل السماء فكلمته ترحب. يا ابن الشمطاء ويا أخ الفعلة اللخناء أنهيق وعواء وخوار وثغاء وصياح ونباح وهراء. يا سخيف السخفاء يا عديما للحياء هل رمحك المهزوز إلا إبرة أمن الطعين بها من الإدماء. خذ مهر بكرك لا أريد سفاحها ليس السفاح بشيمة الكرماء. يا ابن الخبيثة من أهجو فأفضحه إذا هجوت وما تعزى إلى أحد. دهمك السيل ولك الويل لقد رفع الله ذكره ولا خافض لما رفعه الله وجعل اسمه مقرونا باسمه تهتف به ملايين الشفاء. فأين الثرى من الثريا والصحيح من المدرج والأسد من القرد والرأس من الرجلين والتاج من النعلين وجيد الغزال من ذيل الكلب وأين الباز من ذنب القط. هل غض من بحر النقيق ضفادعي والله لو قام النصارى كلهم طمعا لحجب الشمس ليست تحجب. والله لو جاءوا بكل عتادهم ليشوهوا وجه الجمال لخيبوا. أخلاقه ومساعيه وسؤدده شواهد تتحدى كل متهم ولم تزل في مغانيه ترف بها منابت الشيح والقيصوم والسلم. والله ما ذرأ الإله ولا برى خلقا ولا خلقا كأحمد في الورى فعليه صلى الله ما قلم جرى أو لاح برق في الأباطح أو قباء. ومع ذا فهو رضاب من علقم يصب على الدنس الخبيث الأشمط المتفيهق أبي الضالين وكبير المارقين. من بدت البغضاء من فمه اخسأ رقيع فما أراك مؤهلا لتكون نعلا للنبي الأشرف. نعال نبينا والله أغلى من الكفار طرا أجمعين. نعال نبينا والله أبهى وأجمل من وجوه الكافرين. والله لو حاولت ومعك رويبضات النصارى والبشر والمواشي والبقر أن تنال من سماء شريعة محمد صلى الله عليه وسلم ما أفلحت أبدا. وسيبقى حجة عليك إلى يوم الدين وشوكة في لهاتك إلى يوم يبعثون. والله متم نوره ولو كره الكافرون. إنا كفيناك المستهزئين أي أشيمط. كم قد قتلتك بالهجاء ولم تمت إن الكلاب طويلة الأعمار. فلتقل ما تشاء فالحق أبقى والمحيط العظيم ماذا عليه من سفيه إذا السفيه رماه. ما ضر نهر الفرات يوما أن خاض بعض الكلاب فيه. ويا ذا البذاء تتقاصر الأمواه عن صداء وأنت الجدير بهذا الحداء. أيا ذا الفضائل واللامحاء ويا ذا المكارم والميمها ويا أنجب الناس والباؤسين ويا ذا الصيانة والصادخاء ويا أكتب الناس والتاء ذال ويا أعلم الناس والعين ضاء تجود على الكل والدال راء فأنت السخي ويتلوه فاء. لقد صرت عيبا لداء البغاء ومن قبل كان يعاب البغاء. وعذرا لقولي على ذا الحدى شكا كلمي إلي وقال تهجو بمثلي عرض ذا الكلب اللئيم. فقلت له تسلى فرب نجم هوى في إثر شيطان الرجيم.
وهو مع ذا إكليل قصف رعده وخطف برقه وعصفت ريحه صوب من يهذي ويومي يطبخ القيح بشدقيه ويرمي من نفخ الشيطان في أنفه بسعيق سقفه فانبرى يسخر بسيد الورى في ضروب من اللغو والفرى من أرحام حنظلية وأصلاب صليبية لاشية متلاشية ساخرة عاشية كالماشية مزق الله منها الأصل والحاشية ولا نشأ منها ناشية يقول خبت يا حارس الوصيد لا بديع في البيت ولا بيت في القصيد يا ناشر السخف قد حركت تيارا إن كنت ريحا فقد لاقيت إعصارا أو كنت سيلا فقد لقيت ذا لجج مغطمطما طامح الأمواج زخارا طوفانه إن طما لم يبقي فائضه من شيعة الكفر فوق الأرض ديارا لا يكن صوتك الصيت ولو شربت البحر الميت يا سخيفا قد تغذى بغذارات الجراء فبما يحويه منها رشحت تلك الإناء يا سخيف السخفاء في ابتداء وانتهاء إنما بابك باب النفي لا باب الجزاء ولهذا صرت من نحوك في باب الهجاء فاعرف قدرك وإياك وهزأك وغدرك لئن كنت فيما قد بدا منك أخطلا فهذا جرير راصد والفرزدق أين ديم الكلاب ومسقط الذباب تماري في القمر إذا اتسق والشمس تجل الغسق وأكمه تسخر من مبصر وحاف تشير إلى ناعلي لقد شهدت لكم هر وكلب بأن الخزي قد حزتم لبابه ومن لم يدر قدر الشيء عابه أبإبرة مثل الهبات كسيرة تصطيع قلع الهضبة الصماء أببهرج زيف تطاول عسجدا شتان بين غياهب وضياء يا أيها الكلب المجسر بؤبها حزت السباق بحلبة السفهاء إن الله زكاه وكفاه وقرن ذكره بذكره فليس بقعة ولا وقت ولا خطيب ولا مؤذن ولا مسلم إلا وهو يردد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله فأين الحش من شمس وبدر وأين الثعلبان من الهزبر هذا الذي نزل القرآن بمدحه فبأي شيء بعد ذلك يمدح وبأي شيء بعد ذلك يقدح ألخسأ يا ابن اللقيطة لك الويل والعمى وبفيك الحجر رأيك محجود وقولك ممجود ورأسك مشجود طاشت سهامك ونفضت جعابك مغالب الطهر مغلوب ومحاربه محروب فخذها أيها الأبتر المدحور المذؤوم سلام مبدل الميم على فوديك بالحاء يا أيها الوغد الضليع حقارة هل لا غزلت بغير هذا المغزل قل ما تشاء يا ابن الخبيثة إنني عن شتم أولاد الزنا مشغولٌ